هذه المسألة هذه ما بقاش إن شاء الله من هنا هذه غادي تكون مرافق عمومية، مثلا مرافق عمومية يعني مرجان لاكار، يعني تقريبا الإدارة من المواطن عوض ما يديبلاصا هو حتى الإدارة يسوفي أنه يقدر يكون غير كيتقدى في مرجان تبان ليه تفكر بأنه تفكر خاصة واحد الوثيقة هي خاص دير لاكارت ناسيونال رقمية جديدة شي واحد عنده البطاقة أي نديرو ان تيست. هذه حسب لاكارت ناسيونال القديمه كان فيها واحد الكود كيسمى كود كي ار، هذا ولا كود ام ار زد، هذا جديد شويه سيكوريزي على الاولاني. نبداو تاكسي كونتينيو فرونسي. كاين دو ميثود باش تقرا لاكارت، سوا كدوزها هنا بحال هكا وتسناها تقرا، هي دابا تقرا تكون تحطوا لاكارت ناسيونال هنايا.